اي واحد منشئ محتوى على منصه اليوتيوب لو عايز ان هو ينجح على المنصه، وعايز ان هو بمعنى اصح يساعد الفيديو بتاعه ان هو ينجح على منصه اليوتيوب، والفيديو بتاعه يبدا ان هو يظهر للناس اكتر ويقترح على جمهور اكتر، واليوتيوب يبدا ان هو يوسع لك انتشارك اكتر، يبقى في عاملين لازم ان انت تهتم بيهم. العاملين دول احنا النهارده هنتكلم عن واحد منهم بس، وفي الفيديو بتاع بكره ان شاء الله هكلمك عن العامل الثاني. العامل الثاني ان اليوتيوب هنا بيقول لك وبيوضح لك بشكل صريح اهم النصائح بشان صورك المصغره. ده اشعار بدا ان هو يظهر لبعض منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره، واليوتيوب هنا بيوضح فيه اهميه الصوره المصغره في جذب الجمهور وجذب المشاهد للقناه بتاعتك، مما يزيد من نسبه النقر الى مرات الظهور على الفيديو بتاعك. لان الفيديو بتاعك لما بيجي بيظهر في الصفحه الرئيسيه، او انت بتتصفح مثلا على اليوتيوب، دخلت على منصه اليوتيوب وانت بتتصفح في الصفحه الرئيسيه، انت اول حاجه عينك بتقع عليها في الفيديوهات اللي بتبقى موجوده هي ايه؟ هي الصوره المصغره. فهنا اليوتيوب بيقول لك او بيديك بعض نصايح بمعنى اصح لاهميه الصوره المصغره. تعال نفهم النصائح دي كده مع بعضينا، عشان انت لو ركزت فيها وبدات ان انت تمشي عليها الفيديو بتاعك هيحقق نجاح كبير جدا على منصه اليوتيوب. تعال كده نشوف اهم النصايح دي. هنا بيقول لك اليوتيوب الصور المصغره تساعد المشاهدين على اختيار فيديوهاتك. طبعا الفيديو سكرين ده حسام عبد الله اخويا هو اللي بعته لي عشان اعمل عليه الفيديو، وفي نفس الوقت عشان انا الاشعار كان ظاهر لي على برنامج الاستوديو بس الاشعار راح مني فما عرفتش ان انا اجيبه تاني، فهو بعت لي السكرين ده من عنده او السكرين فيديو ده من عنده. هنا بيقول لك لنطلع على اداء صورك المصغره. هنا بيقول لك تحقق هذه الصور المصغره اداء جيدا، يعني بيديك امثله من الصور المصغره اللي انت عملتها اللي هي حققت بمعنى اصح نجاح للفيديوهات دي وجلبت عدد كبير جدا من الجمهور، وبدات برضو ان هي تعلي نسبه النقر الى مرات الظهور، فادى ان اليوتيوب يبدا ان هو يقترح الفيديو بتاعك. وهنا طبعا دي بعض الامثله اللي هي بدات ان هي تجيب مشاهدات عند اخونا حسام عبد الله، او بمعنى اصح الصور اللي هو نجح في اختيارها ونجح ان هو يعمل عامل ربط ما بين الصوره المصغره وما بين العنوان في نفس الوقت. تعال نكمل كده. وهنا بيقول لك اليك كيفيه تعزيز جاذبيه الصور المصغره، وهنا اليوتيوب هيبدا ان هو يديك بعض النصايح اللي انت المفروض انك تمشي عليها في الصور المصغره بتاعتك عشان تبدا ان انت تجيب جمهور جديد، او بمعنى اصح تبدا ان انت الجمهور المستهدف لقناتك يبدا ان هو يدخل على القناه بتاعتك ويشوف القناه بتاعتك، وفي نفس الوقت كمان اليوتيوب يبدا يوسع انتشار قناتك ويوسع انتشار فيديوهاتك لقاعده جماهيريه اكبر والجمهور مستهدف جديد. هنا بيقول لك احرص على ان تكون واضحه وسهله القراءه، يعني بمعنى اصح الصوره المصغره اللي انت بتعملها للفيديوهات بتاعتك ما ينفعش ان انت تتجاهلها ولا تتجاهل الكواليتي بتاعتها، لازم الكواليتي بتاعتها تبقى عاليه جدا، ولازم كمان الكلام اللي انت هتبدا ان انت تكتبه على الصوره المصغره لازم يكون كلام واضح وسهل القراءه. يعني ما ينفعش ان انت لو حطيت جمله محفزه على الصوره المصغره ما ينفعش اطلاقا ان الجمله دي تبقى جمله بحجم صغير، ما ينفعش الحجم بتاعها يبقى صغير، لازم ان انت تكون مكبر حجم الكلمه دي بحيث ان المشاهد لما يجي يشوف الفيديو في الصفحه الرئيسيه يقدر ان هو يقرا الكلام اللي على الصوره المصغره، فانت تجبره ان هو يعمل لك نسبه نقر على الفيديو ده ويدخل يعمل لك مشاهده على الفيديو ده. وهنا بيقول لك يتغير حجم الصوره المصغره على الاجهزه المختلفه، لذا استخدم صورا ونصوصا ذات دقه عاليه. يعني بمعنى اصح جهازي مش زي جهازك انت، مثلا الموبايل اللي انت بتستخدمه ممكن مش زي الموبايل اللي انا بستخدمه، وموبايلاتنا احنا الاثنين مش زي موبايلات غيرنا، كل موبايل بيختلف في الكواليتي بتاعته، فانت لازم ان انت تبقى عامل الصوره بتاعتك بدقه كويسه وبدقه عاليه عشان تبقى سهله على المشاهد ان هو يعرف ان هو يشوفها وفي نفس الوقت يعرف ان هو يقراها. وهنا برضه دي الصور المصغره اللي نجح حسام عبد الله ان هو يعملها بدقه عاليه جدا ويعملها بوضوح شديد جدا. عشان كده لو جينا بصينا على الصور المصغره دي او على الفيديوهات دي عند حسام عبد الله بمعنى اصح هنلاقي ان الفيديوهات دي محققه نسبه مشاهدات كويس جدا، عشان هو نجح في ان هو يعمل الصوره المصغره بشكل كويس قوي، نجح ان هو يعملها بدقه عاليه، وفي نفس الوقت نجح ان هو كمان يعمل الكلام اللي مكتوب عليها او الكلمه المحفزه اللي مكتوب عليها بدا ان هو يكبرها وبدا ان هو يوضحها، فبقت سهله على المشاهد ان هو يبدا ان هو يشوفها، فاكبر المشاهد ان هو يدخل له على الفيديو ويعمل له نسبه مشاهده وكمان يعمل له نسبه النقر. والحاجه اللي بعد كده اللي اليوتيوب هنا بيقولها لك، بيقول لك استخدم صورا تتميز عن غيرها من الصور المصغره. وهنا اليوتيوب عامل حاجه جميله جدا ان هو جامع كل المنافسين في المحتوى بتاعك بالصور المصغره بتاعتهم اللي جذبت جمهور اكتر. يعني هنا بمعنى اصح الصوره المصغره هي بتاعتي اللي هي بتاعت الفيديو بتاعه وداعا للقنوات الصغيره، برضو الصوره المصغره بتاعتي اللي هي وداعا ل 4000 ساعه مشاهده، الصوره المصغره بتاعت المتوحد فكره وداعا شروط الربح من اليوتيوب، الصوره المصغره بتاعت قناه علامه استفهام الاستاذ ايمن صفوت اللي هو بتاع حظر الفيديوهات القصيره، الصوره المصغره بتاعت المتوحد فكره اللي هو احذروا الشورتس، الصوره المصغره بتاعت رؤيه للمعلومات اخيرا تم حل المشكله. ده بيجيب لك بمعنى اصح الصور المصغره من المنافس بتاعك اللي ادت الى نجاح الفيديو بتاعه. فعشان كده لازم ان انت تعمل حاجه كويسه جدا
انك لازم ان انت تتابع المنافس بتاعك. مش عيب اطلاقا لما تاخد منه فكره صوره، انا مش بروح بقول لك خد منه الصوره المصغره واعملها هي، لا، ممكن ان انت تاخد منه فكره صوره معينه، ممكن ان انت تبقى بتحلل المنافس بتاعك في الفيديو بتاعه هو ايه اللي ادى لعوامل النجاح في الفيديو ده. هل الصوره المصغره؟ هل العنوان؟ هل الوصف اللي هو كاتبه؟ هل الموضوع اللي هو اصلا بيتكلم فيه ده موضوع رائج فعشان كده ادى لنجاح الفيديو؟ هل هو عامل حلقه ربط ما بين كل الكلام ده فعشان كده ادى ان الفيديو بتاعه ان هو يبدا ان هو يظهر ويبدا ان هو يزيد المشاهدات عليه؟ فانت لازم ان انت تكون متابع المنافس عندك بشكل كويس جدا وتشوف هو شغال ازاي وتبدا ان انت تطور. ده مش عيب اطلاقا، ومحدش يجي يقول لي ده تقليد، ده مش تقليد على الاطلاق. ما ينفعش ان انت تتجاهل الصوره المصغره. بعيدها تاني، الصوره المصغره عليها عامل كبير جدا في اتخاذ القرار من المشاهد ان هو يدخل على الفيديو بتاعك او لا، فما ينفعش ان انت تتجاهلها. لان هو هنا بيقول لك ايه؟ يجب ان تقدم صورك المصغره لمحه عن فيديوهاتك وتثير فضول الجمهور. يعني بمعنى اصح تبقى رابط العنوان بالصوره المصغره، وده اللي هنعرفه بشكل تفصيلي في الفيديو اللي جاي ان شاء الله باذن الله. بس انت لازم ان انت تعمل صور مصغره تثير فضول جمهورك ان هم يدخلوا على الفيديو بتاعك، وفي نفس الوقت تكون بتدي لمحه سريعه عن المحتوى اللي جوه الفيديو. ما ينفعش ان انت تبقى عامل الصوره المصغره بره حاجه والفيديو من جوه حاجه، انت كده بتضلل المشاهد. ما ينفعش ان انت تنزل الفيديو على منصه اليوتيوب من غير ما انت تحط عليه صوره مصغره، لان انت كده حرفيا ما تبقاش منشئ محتوى. لما تيجي تنزل الفيديو بتاعك على منصه اليوتيوب من غير الصوره المصغره، واليوتيوب اصلا بيقول لك ان انت لازم تهتم بالصوره المصغره والعوامل اللي بتكون موجوده على الصوره المصغره واهميه الصوره المصغره في جذب الجمهور، وتيجي تنزل الفيديو على منصه اليوتيوب من غير صوره مصغره، يبقى انت كده حرفيا ما بتعملش اي حاجه اطلاقا. ندخل على الحاجه الاخيره، بيقول لك تذكر دائما العثور على الاسلوب المناسب لك، تساعد الالوان والوجوه والخطوط المألوفه المشاهدين للعوده الى قناتك. يعني بمعنى اصح عايزك ان انت تميز نفسك بالصوره المصغره، بحيث ان انت بمعنى اصح كده لما المشاهد يجي يشوف الفيديو بتاعك او يظهر له في الصفحه الرئيسيه يبقى عارف ان هو القناه دي قناه فلان. انا مثلا مميز نفسي بصور معينه او مثلا مميز نفسي بالوان معينه. اول لما المشاهد يبدا ان هو يشوفني خلاص في الصفحه الرئيسيه هيعرف ان دي القناه بتاعت هشام، لان هشام مميز نفسه بالصوره دي. كذلك انت تقدر انك تعمل الموضوع ده. لازم الالوان اللي انت تكون بتستخدمها في الصوره المصغره او في الكلام اللي على الصوره المصغره لازم يبقى كلام واضح، لازم يبقى كلام بالوان تجذب عين المشاهد. اللون الاحمر، اللون الاصفر، اللون الابيض، الالوان دي حرفيا عليها عامل كبير جدا في نجاح الصوره المصغره ونجاح الفيديو بتاعك. الحاجه اللي بعد كده بيقول لك اعتماد البساطه، تلفت الالوان والتصاميم الجريئه انتباه المشاهدين ولكن كتر بهم المبالغه في استخدامها. يعني بمعنى اصح بيقول لك هنا اللي انا كنت بقول لك عليه من شويه، ان انت تصميم الصوره المصغره بتاعك سواء في الرياكشن بتاعك اللي موجود على الصوره المصغره او الكلام المحفز اللي انت كاتبه على الصوره المصغره، ده بيلفت انتباه الجمهور، وده هيساعد الجمهور ان هو ممكن يشوفك مره واثنين وثلاثه بس من غير ما يشترك لك، ولكن هتجبره بتصاميمك وبالوانك وبموضوع الفيديو بتاعك ان هو يشترك في القناه بتاعتك. لان في حاجه انت مش عارفها، ان ممكن المشاهد ما يقتنعش بيك من اول فيديو، ممكن المشاهد يقتنع بيك بعد ما يشوف لك فيديو والتاني والتالت. فلو لقى ان انت بمعنى اصح مهتم بكل حاجه في الفيديو، حرفيا هيبقى كده انت بالنسبه له منشئ محتوى محترف او منشئ محتوى بمعنى اصح كده مهتم بالقناه بتاعتك، مش مجرد ان انت بتقدم عليها حاجه وخلاص. الحاجات دي بتفرق جدا، لازم ان انتوا تاخدوا بالكم منها. بس في نفس الوقت هو بيقول لك هنا ما تبالغش في استخدامها. يعني ايه ما تبالغش في استخدامها؟ يعني ما تعملش حاجه افوره، ما تعملش حاجه كده فيها اوفر بمعنى اصح بمجرد ان انت تخدعه بس عشان يدخل على الفيديو. الكلام ده مش صح اطلاقا. بعد كده بيقول لك استهداف الجمهور، صمم الصوره المصغره حسب ما يفضله المشاهدين وما يناسبك. يعني بمعنى اصح تشوف الصور المصغره اللي عندك في قناتك اللي هي جابت او حققت عدد مشاهدات كويس، وفي نفس الوقت تبقى عامل الصوره المصغره دي تبقى مناسبه للجمهور بتاعك. يعني بمعنى اصح بيقول لك هنا اعمل ميكس بين الصوره المصغره اللي الناس بتحبها او الجمهور اللي عندك في قناتك بيحبها، وبين كمان الصوره المصغره اللي انت بتعملها او بتصممها بشكل كويس. وبعد كده هنا اليوتيوب بيقول لك هل تريد المزيد من النصائح؟ شاهد هذا الفيديو للاطلاع على المزيد من الطرق المتعلقه بتعزيز اداء صورك المصغره. وهنا هو بيتكلم عن التايتل او العنوان بمعنى اصح وعن الثمبنيل اللي هي الصوره المصغره، وده اللي احنا هنتكلم عليه بقى في الفيديو بتاع بكره. يعني الفيديو ده كده لسه له جزء تاني هينزل بكره ان شاء الله، فعايزك ان انت تهتم بكل النصائح اللي انا قلت لك عليها دي، والفيديو بتاع بكره هيكون مهم جدا بالنسبه لك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.